بس تفوت هالبنت بدها تضيفك شو اسمه القهوة، بتكون والدتها قاعدة هنيك وابوها قاعد هون وهي فاتت بدها تضيفك قهوة. قهوة بصينية القهوة بيكون في قهوة وفي مي. انت لو مالك عطشان خد كاس المي. بقى هلا هي بدها توقف لانك انت بدك تشرب وترجع وبعدين تاخذ فنجان القهوة. فانت خد كاسة هالمي، قول بسم الله الرحمن الرحيم واشرب هيك شفة وحدة تنتين، ماشي. هلا وقت الثالثة هي حتتوقع انك انت يعني حتشرب ثالث، انت لا تشرب ثالث، تطلع فيها هيك. شوف كيف عم تطلع فيك هذه البنت.